السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم البنات غادي نشارك معكم واحد الفيديو. كنت غادي عند بنتي في هذه العطلة هذه، وبما ان بنتي مسكينه كتقرا بعيدة عليا في مكناس، وانتم عارفين انا ساكنة في الشمال يعني، او السنة الاولى ديالها، قلت نوجد لها هكا شي شهيوات ونديهم معايا، بحكم عندهم الدراسة شوية مزيره ما كاينش الوقت. قلت غادي نوجد شي شهيوات نشاركهم معكم، ونشارك معكم حتى شنو تقديت ليها، وغادي نشارك معكم ايضا حتى ال congélateur اللي خديت ليها في المدينة اللي هي كتسكن فيها، وكيف رتبت ليها الماكلة ديالها. وانتم عارفين الطالب او الطالبة ملي كيكونوا بوحدهم تيكون، او خصوصا اذا كان العام الاول اللي كيخرجوا على والديهم، صعيب شوية يعني، صعيب باش تقاد ما بين قرايتها وما بين ماكلتها، ويعني بحال كتاخذ واحد الحياة جديدة يعني، باش تادابطا معاها وباش يعني تقاد امورها تجيها شوية صعيبة. هنا البنات غادي نوريكم انني وجدت ليها بريوات ديال الدجاج، وهادو المقادير ديال البريوات ديال القنينطات ديال الحوت مع الخضرة، كيجيو البنات غزالين زوينين. بالنسبة للبريوات ديال الدجاج انا déjà شاركت معكم البنات في القناة، الطريقة سهلة وعندي مبسطة، كتشخط منك بزاف ديال الوقت. هنا راه الدجاج طاب ليا مع البصيله، وهنا حرحرت واحد البيضات وزدتهم على البصله على الدغميره، وعاد كنصفيهم وصافي. هادشي اللي كاين البنات. وكذلك بالنسبة للحشوه ديال القنينطات ديال الحوت حتى هما وجدتهم ساهلين، ماشي شي حاجة زعما اللي صعيبة، من بعد نحضروه معكم البنات. وكذلك حضرت ليها حتى الحريشات معمرين بهاد البصله هادي والطون وقزبر ومعدنوس، غير معدنوس يا ربي درت، والطون وبصله وشوية الحار صافي. هادو هما الحريجات البنات كيجيو بهاد الشكل هذا. يعني حاولت انني ننوع ليها، نتوما غتشوفوا شنو ديت لها، يعني درت المجهود ديالي الحمد لله ربي عاوني. هنا بالنسبة للبريوات انا بديت انا كنطويهم، هنا طويتهم. انا البنات غتشوفوا انني سرعت الفيديوهات بزاف لانني déjà مشاركة معكم هادشي هذا. انا غير بغيت نقول لكم انني زعما كافكار هكا اللي عنده بنيتو كتقرا برا او ولدو يعرف ما يحضر ليهم. يعني حاولت انني ندمج ليها شوية د المالح مع الحلو، المهم يعني درت اللي قدرني الله عليه. درت لها عاوتاني الحلوة ديال كنافه وغريبة كنافه والفقاص. هنا كذلك زدتها الرغايف اللي كيكونوا معمرين بالخضره، بخيزو محكوك والقرعه وفلفله والبصله والشحمه محكوكه. هذا الرغيف هذا البنات كيطيب في الفران، كيجي ناشف شوية، كيجي زوين وكيجي لذيذ بديك الشحمه اللي كتكون محكوكه فيه. الشحمه راه ماشي بزاف مقويه، ولكن غير ديك تعطي غير داك المذاق ديالها وصافي. هادشي اللي كاين البنات. حتى هذا الملوي هذا راه déjà انا مشاركاه معكم. انا دابا حاولت انني نخليه هنا باش تشوفوا. درت هنا البنات الطريقة ديالي انا كندير وحده في وسط وحده في وسط وحده، الثالثة ما كنزيد فيها والو، باش يعني الحشوه ما تخرجش من الملويه. هذا كنديروه اغلبية حنا في رمضان بزاف صافي. بحال هكا البنات كتجي على ثلاثة، ما عرفتش انا لا صافي هنا ساليت درت ثلاثة. دابا هذيك كل ثلاثة كنديرهم في طاوه، وهذيك الطاوه الطويلة اللي كتشوفوا البنات هذيك درت فيها حتى هي، درت فيها جوج ملويات، كل وحده فيها ثلاثة القريصات. وكذلك البنات صيبت ليها البصاره، شريت لها كيلو ديال البصاره بلديه مع الجباله، طيبتها بالثومه بالمسائل ديالها مقومه صافي. وهنا زدت لها شوية ديال الزيت البلدية وطحنتها، وغادي نصفيها وغادي نقسمها لها البنات في الميكات باش غير تبقى غير تجبد ان شاء الله يا ربي، تبقى غير تجبد وتسخن صافي، وتزيد لها غير الكمون والسودانيه والزويته بلديه وتاكل. لان البنات فوق ما كنعيط لها الو اش كديري، كندير كاشير، الو اش كنديري البيض، الو المقارونيه، والله كتعز عليا. كنشوف انا وليداتي كناكلو، هي مسكينه غير كتديباني. قلت علاش لا ما نوضش نمشي عند بنتي في هاد العطلة هادي ونشري لها congélateur وندي لها الماكلة معايا ونقسمها ليها ونقادها لها. هنا البصله البنات كتجي بهذا الشكل هذا، خليتها تتبرد باش عاد نقسمها لها في الميكات. بالنسبة للملوي اللي كيدخل الفران البنات، انا كنخليوه حتى كيخمر، كنغطيوه بميكا وكنخليوه حتى كيخمر ونديروه في الفران صافي. هنا البنات صباح هنا يمكن السبت كان الاول ديال العطلة صافي. شدينا الطريق ان شاء الله لمدينة مكناس. هذه هي المدينة عاد دخلنا لها في هذه اللحظة هذه، نضنا بكري فطرنا وصافي ولبست الوليدات. هذه هي المدرسة اللي كتقرا فيها البنت ديالي، مدرسه انسام، مدرسه زوينة. وحتى السكنة كريت ليها حدا مدرسه، يعني كتقطع غير ال chantier غندورو من هذا الشارع هذا صافي. كان هذا هو اللقاء ديال البنيتات مع اختهم، فرحوا مساكن انا ما شافوهاش من الدخول المدرسي ما شافوهاش. وقلت هذه فرصة نديهم، ندي لها مويكله ونديهم ويشوفوا اختهم ويسلموا عليها صافي. وديك الساعة راجلي راه يدي البنيتات عند جداتهم ونجلس زعما انا معها هاد اليومين هادي. قلت نجلس معها السبت والحد والاثنين، نقاد لها الامور ديالها ونجمع لها البيت ديالها وكلشي صافي. هنا دخلوا البنات شافوا البيت ديال اختهم وشافوها فين كتسكن وفين كاريه. ايوا وهنا البنات وصلنا ل Electroplanet نشوفوا الفريغو الايه، نشوف لها شي congélateur هكا كما قلت لكم البنات فاش ندير لها السخيره اللي جبت لها، لان الثلاجة اللي عندهم صغيرة وما كتهز لهمش بزاف. المحل اللي دخلت له الاول في Electro ما لقيتش، ولكن غندخل مرجان ونشوف. لقيت داكشي غالي صغيورا ولكن غاليين بزاف، ما كاينش le choix فين تختاري بزاف. كاين شي 4 les marques ولكن غاليين بزاف بزاف بزاف. غندخل مرجان ونشوف عاوتاني، الا ما لقيتش نمشي شي حانوت هكا كيبيع. العيد هو اللي كدير صافي. 190 كيلو في العام. شنو تاخدي؟ بيتزا ديال الطون. بيتزا ديال الطون. Fruits mer. 30 غتبقاو في الطاكوس، تاخدوش بيتزا؟ لا انا اخترت بيتزا وقت لا مارغريتا، لحقاش كلهم فيهم شامبينيون ما كاينش شامبينيون. بلاتي مسكين طيرات له ديك الايه. هادو غير الفطور، هادو اللي بغا يفطر. كاين حتى الاطفال في الكيكون. كاين حتى الاطفال. هذا نتوما الفطور هاد. donc ناخدو بيتزا تاكوس صافي. تاكوس كفتة. عندها mixeur. بيتزا. هاي. لا quatre saisons فين هي هذيك؟ هي هذيك quatre saisons. هذا نوغيت. شكرا. هذه ما عادش فيسبوك ياك؟ لا بيتزا 19 ما. البنات هذا هو ال congélateur اللي خديت لها هاد la marque، هذا كنز ديال المانيا، شي حاجة زوينة. انتوا البنات زيدي هنا باش تشوفي. خديت عنده هكا، عنده الجاجات، عنده هاد الشبيكه. ها هو البنات شي حاجة زوينة ديال المانيا. المهم قلبنا في مرجان ما عجبنيش هذاك اللي بالمجوره صافي، وخديت لها هذا فهمتي زوين وكبير، يعني المهم ديال البنيته وعنده الساروت ديالو. انا نجبدو، ها هو البنات الساروت ديالو، شي حاجة زوينة هكا صافي. وجدت لها هذا باش تغطي. البنات جبت لها هذا المنيدل هذا باش هكا يبقى مغطي ويبقى على الوسخ صافي. ما غنديماريوش دابا، قال لنا حتى دوز واحد 3 الساعات. هذا الليمون خديته لها البنات من الطريق، خديت لها الماندارين، خديت لها الكاكي. ايوا نتوما عارفين كنجيبو التذويقه وصافي. هذا الفران قدام عندي جبتو ليها باش هكا تبقى دير les gratins، دير les cakes وتبقى طيب لي بيتزا. وجبت لها هنايا البنات، ما عرفتش واش صورت معكم من الفقاس. هادو البنات. درت لها الحلوة ديال الكنافه، غريبة كنافه كتجي زوينه، شي نهار نشاركها معكم البنات. حلوة حلوة. يلا وهذا البنات درت لها الفقاص، راه كنت شاركته معكم يمكن. وجدت لها البنات هذا التمر مجهول، جبت لها هاد les Bimo كيعجبوها، هادو خديت لها هذا بحال هو في الزرق، خديت لها هادو كتجيب السكر. شنو اخر البنات؟ خديت لها هادي، هذا البنات جبت لها، خديت لها الصفراء وهاد الحمراء. جبت لها هاد ال Bimo اللي في وسطو الشكلاط، جبت لها الشعرية كتبغي الشعرية بالحليب. هنا البنات جبت لها واحد الطويجين، بقات هكا لا تشهات هكا شي طويجين ولا دير فيه البيصار ولا هذا. البنات جبت لها هاد سميتو الكريمة البيضاء كتحتاجها في مع les tartes. جبت لها هادو باش تحك البوطه اللي كتغسلها. جبت لها بنات حتى هذا مع جبت لها الفران، جبت لها هذا دير فيه les gratins، هادو ميكات تقدر تحتاجهم. جبت لها تدويقه الزيت البلدية طحناها، جبت لها كولاكاو، جبت لها كاوبيل، جبت لها هذا la sauce algérienne، جبت لها البنات الفرماج بالنسبة les sandwichs. بالنسبة للطون راه عندها هادو غير زدتهم لها. جبت لها les sauces ديال البيتزا. هذه البنات شريت الشوكولاط للبنات ما بغيتش ندوزها، جبت لها حقها من الشاوي. جبت لها الزعتر اللي بغات دير بيتزا تحتاجو في البيتزا. وجبت فروماج احمر قسمت معاها كره. بالنسبة هنا البنات هذا الليمون، هذا الرغايف معمر بالشحمه والبصله كيعجبها، درت ليها هكا هذا الرغايف عامر. وهذا البنات راه كنت شاركته معكم حتى هو، هذا الملوي طايب في الفران، هذا كنطيبوه في المقله د الحرشه، وهذا البنات كنديروه في الفران، هذا كيجي طيب هكا في الفران. درت ليها هكا وهكا، هذا درت لها منهم 4 د الخبزات، راه ما تاكل، قسمتهم لها هكا في البيت بحال هكا، راه ما تاكل هذا. ها هما هنايا. شنو اخر؟ جبت ليها البنات، جبت ليها رزيزه، ها هي. هنا شنو كاين عاوتاني؟ هنايا جبت ليها البنات هنايا هذا الرغيف خاوي اللي بغات تفطر به، هكا هذا خاوي ديال الفطور. هادو البنات حريشات معمرين بالبصله والطون، حتى هما شي مرة نجربهم معاكم كيجيو زوينين. وهنا البنات جبت ليها les pâtes ديال البيتزا، ها هما هنايا 10 د الخبيزات درت لها. هادو قنينطات ديال بطاطا والطون كيجيو حتى هما زوينين والفرماج. هادو البنات بريوات ديال الدجاج، راه شاركت معكم في الاول كنت كنحضرهم، خرجوا لي 45 حبه. وهادو البنات قنينطات ديال الحوت بالكروفيت والخضره، حتى هما خرجوا لي 45 حبه. صافي ها هما البنات هنايا. وهادو درت ليها بنات راه الطالبات دايما كلتهم، درت لها اللوبيا قسمتها لها في الميكات، وكذلك صايبت ليها البصاره حتى هي تبقى تجبد غير تذوبها في الطويجين وتاكل. وصافي هادشي اللي كاين البنات. وهذا جهدي، هذا جهدي البنات عليها. المهم درت اللي قدرت عليه والله البنات. سيمانه ديال التوجاد قسما بالله يدي غا بوحدي. صافي البنات غادي نقاد ليها البيت ديالها نفرشو لها ونكمل معكم التصوير. كيف ما شفتوا معايا البنات، يعني ملي كتكون الكبده مفرقه، يعني الوليدات معاك والبنيته اخرى يعني بوحدها، كتحسي بانك بحال هكا راكي مفرطة في بنتك ولا، مع العلم انني دايرة الجهد ديالي، ولكن المهم الله يسمح لنا من الوالدين. الكبده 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 والله العظيم، يعني كتبقى فيا تنقول مسكينه انا نمشي عندها ونعطيها حتى هي حقها. وهذه صافي. دابا ملي كيشدوا الوليدات العطلة، التعليم العالي ماشي بحال التعليم الابتدائي والاعدادي، يعني ما عندهمش العطل بحال دابا. انا بنيتاتي دابا ملي كيكون عندهم، اللي عندي في ال lycée واللي عندي في المدرسه، ملي كتكون عندهم العطلة هي ما كتكونش عندها العطله. دابا ملي كيشدوا ديك السيمانة كنمشي نجلس مع هذيك اليومين وكنخلي وليداتي عند ماما، لان عاوتاني ما يصلحش انني نخليهم مع باهم، ما يفهم لهمش. صافي، انا من بعد ما صايب وريتكم المسائل اللي خديت لها من التوجاد وداكشي، زدت انا كنقاد لها الماريو ديالها، كنقاد لها حويجاتها، يعني واخا كتقادد هي وداكشي، يعني ضروري ضروري اللمسة ديال الام. صافي، طويت لها الماريو، قاديت لها المسائل، سيقت لها petite eau de javel. هنا كنوريكم الطابليه ديالها، المدرسة العليا للفنون والمهن. هذه مدرسه الانسام البنات، ما كناش كنعرفوها حتى لهاد العام هذا عاد عرفناها، وان شاء الله نتاملوا فيها خير. مدرسه زوينه، كاينه في مكناس وكاين في الرباط البنات، في جوج المدن. صافي، هنا كما قلت لكم انا قاديت ليها الحويجات ديالها، وصافي غادي نفرش لها البيت ديالها. وكتقول لي ماما كديري لي ديك اللمسه، هي كتقولها، تقول لي ماما واخا كنجمع البيت ديالي كلشي، كنتي قالت لي منين كتجمعي، قالت لي كنحس براسي بحال في الدار، فهمتي؟ وملي كتجي المدرسة كتقول لي الله ماما ريحتك ريحتك. جلست معاها يومين اثنين وثلاث، والله قسما البنات ملي كتجي مع ديك 12 كتقول لي الله ماما البيت فيه ريحتك، فيه جو عائلي، ريحتك ريحتك يا ماما. ايوا الحمد لله، الله يسمح لنا من الوالدين. وصافي، هادشي اللي كاين البنات. قديت لها هنا البيرو ديالها، تما عندنا ديك الطويصه ديالها مدايره فيها التمر معمر بالكركاع. تنقول لها بنيتي تكوني تحفظي ديري الطويصه حطي فيها التمير هكا بالكركاع وكوليه يعطيك شوية الطاقه. هنا صافي فرشت لها البيت، قاديتو لها وكلشي، قاديت لها الناموسيه. الفريغو مازال ما دخلش داكشي تما، لان قال لنا خليه واحد 3 السوايع او 4 حتى داك الغاز حتى يتهدن. normal كي قال انا شعلت ليها ال congélateur، رتبت لها المسائل هنايا، هانتو حطيت لها هادو بصاره واللوبيا هنايا، وصافي والشي الاخر ستفتو هنايا، داكشي كامل هنا تستف. ايوا صافي، الصلاة على النبي. انا درت هاد القريعه هادي حيت مازال ما بردش مزيان، وصافي وهذا ما كان البنات. انا خليت لها هكا هاد الليمون هنايا والطويجين والفران هنايا، وصافي وهي غادي تقاد هادشي هذا. المهم معرفتها تعرف فين تخبي هاد المسائل ديالها، وهادشي اللي كاين. هنا البنات خرجنا انا وبنتي نديرو واحد الدويره هنايا في مكناس. شريت لها هكا شي شبيكه وشي لعيبات كانوا باقيين ناقصينها، ومشينا انا وياها لواحد سناك هكا تعشينا وصافي. هكا عجبني الجو هنايا، ماشي سخون ماشي بارد، جو زوين ديال الواحد يدير la marche. وصافي البنات، قلت نصور معكم. كاين حنا العيالات نموتوا على شي حاجة سميتها بيجامات، مواعن. بنتي كتقول لي ماما فين غنمشيو ندورو نتمشاو؟ لا بلاتي بلاتي، هذا بوتيك ديال الحوايج، هذا بوتيك ديال المواعن، وضروري ما تشري، ضروري ضروري ضروري. هادشي اللي كاين البنات. غدا ان شاء الله نكمل معكم la vidéo ونشارك معكم النهير ديال غدا. دابا نمشي انا وبنوته نمشيو نتغداو. غادي دينا لهاد شو سميتو فابياني عندك. OK، نجربوا هاد فابياني، كتشكر فيه ايه بزاف. بقى لي هاد اليوم الاخير مع ايه، غدا ان شاء الله نمشي في حالاتي. ناري بغيتي هاد التجربة اوري. شوفي دابا راني خارجه مع ماما، فهمتي؟ ومع عائلتي انا جا بزاف، يعني I don't know if I'm gonna make it. زعما 7 بينا ولا 6 ونص، I'm just trying to rush things وصافي. ولكن ما عرفتش صراحة هو دابا نخلي نقول لك ما عرفتش واش نهضر مثلا درت نمشي، نقول لك درت غنمشي نهضر غدا باش نمشي. نعاودو.